هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ وينهم عشاق الكيك اللي يسوونه بالبيت؟ هاي كيكتنا اليوم، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوها، طبعا هاي قلاصين ونص طحين. هاي كيكتنا تخبل والريحة مالتها عبت البيت، ما شاء الله تبارك الرحمن. هسه نقطعها وياكم وشوفوها شلون حلوة، ما شاء الله. هاي كيكتنا. كتبولنا من يحب الكيك حبايبي، ويا استكان الشاي طبعا ما اروعها. هاي هنا ما شاء الله، شوفوا كيكتنا، اللهم صل على محمد وآل محمد. باعوا شلون حلوة، كلش حلوة. شوفوها كلش حلوة، اسفنجية وحلوة. باعوها، ما شاء الله تبارك الرحمن. وهاي هنا كيكتنا، ما شاء الله تبارك الرحمن، طبعا تجنن، كلش حلوة، طعمها أطيب ويا استكانة شاي تخبل. حبايبي، سهمنا وسهمكم العافية، القريب يتفضل والبعيد سهم العافية. مع ألف سلامة.